سماك الله. انت ظاهره. ظاهره. كيقول لك انت مقيبيله ياك، مقبوله. كاين اللي كيقولها، كاين اللي ما كيقولهاش، كل واحد شنو تيقول ليه. مسمومين محسادين. هذا والو. ظاهره شحال في عمرك؟ انا قلت دابا عندي 24. ظاهره 24 عام. فين ساكنه ظاهره؟ ساكنه في سلا. سلا. اش كديري في سلا؟ كاريه. ايام غير عايشة. كاريه. كتقراي، كتخدمي، عندك شي كديري شي حاجه ولا عاطيها للسريط والمريط والنعاس؟ لا لا، مقابله خوتي. مقابله خوتك، مزيان. خوتك باقي صغار ولا؟ شويه، انا كبيره. كبيره، الله يتقبل. والحمد لله ما كاين حتى شي بليه خايبه. لا لا لا، انا اصلا عندي عقده مع الناس اللي عندهم بليه، يعني ما عنديش معاهم. عقده مع البليه، واخا نشوفوا هاد العقده هادي. وكتصلي شويه ولا والو؟ صراحه مره مره. مره مره. ملي يكون الكوفيد ولا غتكون شي موت ولا شي حرب ولا سدوا الحوانات ما بقاش الله الماكله يهدينا، الله يهدينا. ولا جا شي زلزال. الله يهدينا. وقولي لي، وانت هذا الراجل باغي تزوجي به شحال باغي يكون في عمره؟ والله ولد الناس ومعقول، ما كيهمش العمر، العمر مجرد رقم. 80 عام مزيان. لا ماشي هكاك، يعني كل يوم يكون فايت غير يعني. واش باغا الراجل يكون off ولا on؟ لا يكون فايت 30، ما يكونش 4. واش بغيتي الراجل يكون شاعل في on ولا يكون طافي في ال off؟ كيفاش ما فهمتش؟ الراجل خصك راجل يكون حي، يكون راجل راه يقدر يعيش معاك. واش انت كتقولي اي عمر؟ يعني 80 عام باغاه؟ لا. on. ويلي واش تزوج واحد كبر من با؟ واش عرفتي شنو هي on و off؟ لا. دابا ملي كتشري شي pièce، شي PC ولا هذا فيه on. لا. كيشعل، لا. off كيطفى. لا بغيت هذيك اللي كتشعل. on صافي. وانتيا شحال بغيتي يكون في عمرك؟ يعني ديري لي ما بين وبين تقريبا. ديك 30 بحال هكاك، ديك 30 36. 30 تالين. 30 36 حتى 40. 30 36 حتى 40 عام، واخا. 30 36 عام حتى 40 عام، واخا. والمواصفات؟ ولد الناس ويعوضني على الظروف اللي دزت منها، وعندي شرط واحد هو اللي عندي، هو حيت انا اللي مكلفه بخوتي وما نقدرش يعني نخليهم، يعني الا خليتهم ما كاينش اللي غادي يهزهم ولا شي حاجه، خصهم ضروري يكونوا معايا، فهمتي؟ يعني ما عنديش دابا انا الوالدين ديالي مطلقين وبابا عايش معانا، غير بابا يعني كبير شويه في العمر ومريض ما كيقدر يخدم ما والو، وماما مزوجه براجل اخر، انا اللي هزيت المسؤوليه ديال خوتي، يعني الا تزوجت ما كاينش اللي يقابلهم ليا، وانا فايته مزوجه ولكن ما رحت عنده ما والو، درنا الصداق وقال لي انا ما نقدرش نكش على خوتك، قلت لي انا ما نقدرش نسمح في خوتي، ما عندي لا عائله لا والو، عندي غير الوالدين راهم مفارقين. باك مفارق مع امك؟ هما مطلقين؟ وانت دابا مع باك ولا مع امك؟ شنو اللي كان عليهم؟ لا حول ولا قوة الا بالله. علاش كتبكي اختي؟ علاش كتبكي؟ شنو قلب عامر داكشي علاش؟ ما تبكيش اختي، الله يرحمك وادي، لا حول ولا قوة. سمحوا لي، سمحوا لي والله القلب شويه عامر داكشي علاش. Kiracılar سمحوا لي والله القلب شويه عامر داكشي علاش. انت علاش كتبكي اختي؟ علاش؟ القلب شويه هاز بزاف وحق الله، كنشوف المسؤوليه كثيره عليا، وبغيت انا ندير المستقبل ديالي، بغيت ندير وليداتي، بغيت ندير داري، ولكن كنشوف يعني خوتي ما نقدرش انا نسمح فيهم، خصهم ضروري يبقاو معايا، يعني ربيت عليهم الكبده وانا اللي مربيهم من الصغر، انا اللي ربيتهم وانا اللي هزيت كلشي وخدمت عليهم وتكرفست عليهم وكلشي. هذاك الشيء علاش ما نقدرش نسمح فيهم، هادشي علاش طلعت ربما يكون شي ولد الناس اللي يقبل بيا انا وخوتي، وهادشي اللي بغيت، انا ما بغيت حتى شي حاجه، هذا هو الشرط الوحيد اللي عندي، حيت ما نقدرش نسمح فيهم. ولكن دابا هذا واش خوتك خصهم يسكنوا معاك في الدار ولا؟ حيت انا ما عنديش لما نخليهم، كون كان عندي غير شي واحد يعني هكا في العائله يعني لما نخليهم عنده، وماشي مشكل انا نتزوج ونخدم عليهم، الا كاع ما بغاش هو يصرف عليهم نخدم عليهم ماشي مشكل، ونصيفط لهم الخوصه ديالهم وكل شيء، المهم ندير عليهم قدام اي حاجه، غير ما نقدرش يعني انا نتفق عليهم، هما ما يقدروش يتفقوا عليا، حيت انا ما كاينش اصلا اللي غادي يشدهم، حيت ماما مزوجه براجل اخر دارت حياتها مع واحد الانسان الله يسهل عليها، وبابا مريض يعني وكبير في العمر ما يقدرش هو يعني يهزهم ولا يخدم عليهم ولا شي حاجه، انا اللي مكلفه بهم، انا غير الناس اللي كيتعاونوا معايا، وانا اللي كاريه ليهم، انا اللي كنصرف عليهم، انا اللي كلشي، يعني انا اللي هزيت المسؤوليه من الصغر، ملي كانت عندي 12 عام ولا 13 انا هزت المسؤوليه، ربيتهم وكلشي. خير خير ان شاء الله، الله يوفقك وراه عندك اجر كبير ومزيان انسان، انت راك عطيتي واحد الدرس كبير. لهذوك الناس اللي مخاصمين مع خوتهم، ما كيهضروش معاهم ومعادينهم. ما نقدرش نسمح واش فيهم. فهمتي؟ راك عطيت واحد الدرس كبير. كاين الناس اختي اللي ما شافش خوه سنين ومنين، ما شافش خوه، ما شافش اختو، ومعادين. واش فهمتي؟ خا واحد في الدنيا، خا واحد. عطيتينا واحد الدرس زوين، فان الخاوه حدا الدنيا، كما نقولوا حنا بالدارجة ديالنا، الخاوه حدا الدنيا. صح، عندك الحق. يعني ما تفرطوش في خوتكم، واللي عنده شي عداوة مع خوه ولا اختو يمشي يصلحها وتزاوروا بيناتكم وتشوفوا بيناتكم، لان شوف راه الدنيا راه فايته، وراه شوف علم اليقين راه الشيطان كيدخل في هذه الامور. راه بزاف ديال الناس معادي خوه، معادي خوه، تيقول لك لا، علاش هو اللي ظلمني؟ شوف، واخا تكون مظلوم، عفط لمو على ذاك الراس، عفط على راسك، عفط عليه مزيان، وتغلب على الشيطان وسير عنده، وحتى تكون المبادرة تكون منك انت، حيت الاجر الكبير غادي نتايا. واخا انت مظلوم وهو ظالمك اسيدي، غير تجيك المبادره، سير انت توكل على الله وتصالح معاه وتصالح معاها، وشوفوا بعضياتكم وتعاونوا بيناتكم. راه هذه الخاوه، وهاد السيدة عطاتنا درس في الاخوه، بارك الله فيها. ما عندناش من غيرنا، كاين غير انا وثلاثة ديال خوتي، ما كاين عندنا عائله، ما كاين والو، يعني ما نقدروش نفوتوا بعضياتنا، ما عندنا عائله، ما عندنا حتى شي واحد، يعني كاينين حنا ثلاثة مع بعضياتنا. الحمد لله، انا خويا عنده دابا 13 عام يلاه بدا فيها، واخا ما عنديش الفلوس، واخا الناس كيتعاونوا معايا. خرج من المدرسة بسبب التنمر، كيبقاو يتنمروا عليه الناس، كيقولوا لي انت اختك كتسعى بك في التيك توك، اختك انتم ما عندكمش، كيتنمروا عليه، تعاقد، ولات عنده عقده. وملي خرج قال لي انا بغيت ندير غير التكوين باش نشد الدبلوم ديالي ونخدم، ودخلته تيدير تكوين. اختي الحمد لله كتقرا، اختي مازال شوية ما كديهاش في الهضرة ديال الناس. كتقرا في السابعه، عندها دابا 15 عام، كتقرا في السابعه. وانا مكافحه، انا كنت خدامه بواحد القهوة كنغسل فيها الماعن، دابا ما بقيتش كنخدم وجلست هنا، يعني كندير تيك توك. انا تيك توك ديالي طالع شويه، راه الا دخلتي وشي الفيديوهات راه غادي تشوف، يعني كلشي انا كنشاركو مع الناس، كنشارك معاهم ظروفي، كنشارك معاهم حياتي، اي حاجه. والحمد لله مازال الناس الخير في المغرب السلف، قسما بالله انا عايشه مع الناس الخير ومع الناس اللي بحال وجهها، قسما بالله هما اللي كيتعاونوا معايا. كل واحد اش كيعطيني، 4000، 5000، 10000، اللي كيخلص ليا الكراه، اللي كتجيب لي التقضيه. الحمد لله عايشين باللي قسم الله، مرة ناكلو مرة ما ناكلوش، الحمد لله وشكرا. المهم عايشين بالحلال الحمد لله. وانا مكافحة مع خوتي ومقاتله معاهم حتى النهار يكبروا ان شاء الله ويديروا المسؤولية ديالهم ويديروا المستقبل ديالهم. وانا بغيت صراحة ندير داري وندير حتى انا وليداتي، وحنا راه غاديين في العمر، غاديين وكنكبروا، ماشي غاديين وكنصغاروا. وهذا هو الشرط اللي عندي، وكنتمنى نلقى شي ولد الناس. هادشي اللي كاين. شكرا للناس اللي كيتعاونوا معايا، الله يرحم لكم الوالدين، وشكرا على الكومنتات ديالكم الزوينه، الله يسهل عليكم كاملين. الاخوان كتكتبوا اسد اسد اسد. اللي بغى يتعاون مع السيدة يعاونها، انا راه فاتح المجال. السيدة هذه راه قالت لي عندها، ما كذبات ما والو، قالت ان عندها الناس تيك توك تدير لايفات، كتعاون هنا وهنا، وساكنه مع خوتها ووالديها مطلقين، وكتقاتل وكتعافر مع خوتها، هي اللي كتصرف عليهم. يقدر يعاونها يتعاون معها، هذه راه بنت بلادك ومسلمه، اختك مسلمة في ما كنتي في العالم، هذه اختك مسلمة ويعني كتقاتل على خوتها وما خرجتش دير الحرام، ما خرجتش تبيع عرضها ولا تبيع شرفها على عرض قليل من الدنيا، فهذه تحسب لها. اللي يقدر يساعدها يعاونها. وانا كيبان لي هاد السيدة خصها تتعاون اكثر ما تزوج، هادشي اللي بان لي انا. حنا بغينا نعاون السيده، باغا تعاون، انا حسيت بك انك محتاجه وباغا تعاوني. امازون. انا وديت خوتي، راه الزواج كيقول لك اللي هرب الزواج هرب الطاعه. ما كانش الانسان يتزوج ويدير دارو ويدير وليداتو، هذيك سنة الحياه، ولكن اللي جاب الله ماشي مشكل. المهم هذا انا الشرط اللي عندي قلت، واخا صعيب صراحة شويه، وهذا الوقت حنا عارفين المسؤولية كثرات وما كاينش اللي غيقبل عليا انا وخوتي، ولكن ما نفقدوش الامل، كاينين ولاد الناس، كاينين ولاد الناس الحمد لله. الا كان واحد خايب الاخرين ما غاديش يكونوا خايبين، الا كان الاول ما بغاش ليا خوتي ماشي كلشي خايب، كاين الناس زوينة وكاينين الناس الخايبة الحمد لله. على اي حال، اذا كان شي ولد الناس باغي يتزوج بهذه السيده، هي راه باغا شي ولد الناس اللي يعاونها في الزمان وتعاون هي وياه ويكونوا يعني يتعاونوا. هذه السيدة راه مقاتله على خوتها ووالديها مطلقين، وراه عايشه على بستر الله، وحنا كاع عايشين بستر الله تعالى، وكاع ما عندناش وما خصناش. ولكن ملي كتشوف بنت يعني مقاتله، المراة ماشي هو الراجل، راه المراة ماشي هو الراجل، المراة راه مسكينه، راه لا اله الا الله، وهي اللي مقاتله. ونتمنى ان الا كان شي ولد الناس باغي المعقول مع هذه السيدة وباغي يعني تستروا بعضياتكم، نطلبوا الله تعالى يستر لها في شي ولد الناس، يكتب ليا نطلعوا. الا كان شي معقول، الا كان شي ولد الناس اللي ما غاديش يتفلى عليها او يطمعها او يكذب عليها او يضيع عليها وقتها، الا كان شي ولد الناس معقول فعلا وبغى يتزوج بهذه السيدة، يبان عندي في التعليق. شحال قلتي لي خصو يكون في عمره؟ كون من ديك 30، ديك 36، 40 بحال هكاك، المهم يكون فوق 30 ولا 40. من 30 عام ل 40 عام، من 30 عام ل 40 عام، ياك؟ الا كان شي واحد من 30 ل 40 وبغى هذه السيدة في المعقول، يكتب لي انا نطلعو. الا كان شي ولد الناس معقول باغي يتزوج على سنة الله ورسوله، يكتب لي انا ونطلعو. نمشي نشوفوا هذا السيد هذا، الا كان شي ولد معقول وباغي يتزوج بالمعقول. الله يرحم لكم الوالدين كاملين، الله يسهل عليكم. واللي تعاون معاها بارك الله فيه. يعني ها هي الحساب ديالها، اللي بغى يتعاون معاها يتعاون معاها، وحنا كنتعاونوا مع الجميع. الله يسهل عليها. سلام اخويا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. دير اخويا كاميرا ديال. خويا الو، ماشي نبلوكيك انت بعدا، هي الاولى غنصيفطك بحال. الا كان شي ولد الناس باغي المعقول مع هاد السيدة يكتب لي انا، يكون من 30 ل 40. هاد السيدة باغا شي ولد الناس بالمعقول يكون من 30 عام ل 40 عام، والمجال راه مفتوح. اللي بغى يصيفط لها شي حاجة يصيفطها ليها، اللي بغى يعاونها يعاونها. انا ما نمنع حتى شي واحد. انا شي واحد كيطلع بوجهه وكيقول لك انا محتاج، الا وراه محتاج، راه ما كاينش شي واحد غيشوه وجهه هكاك. الا كانت هي محتاجه، دايرة اصلا ال compte ديالي، راه الا دخلتي عندي غتشوف كلشي على عينيك. الناس اللي طالعين هنا دخلوا كاملين وشوفوا الحياة ديالي كيفاش دايرة. كنبارطاجي انا كلشي، انا ماشي كنقول هادشي وما مخبيه، بالعكس انا حياتي كلها كنبارطاجيها مع الناس. الله يسر لك اختي، الله يسر لك، الله يسر لك. امين يا ربي، امين. تنطلع لك الوالدين شكرا بزاف. طلع اخويا، شوفوا هذا السيد هذا. السلام اخويا. السلام عليكم. السلام. ماشي انت هذاك اللي في ال profil؟ لا ماشي انا، ماشي تصوير تصوير. تحسن منه، تحسن منه. الله يكبر بك. فين ساكن اخويا؟ خويا ساكن في مكناس. مكناس. وشحال في عمرك؟ 29 عام. خدام؟ خويا تندير التجارة الالكترونية و même temps تنديرو ديال واحد ال formation. مزيان، الله يسر لك. وكاين الدار، كاين المسائل كلها؟ الحمد لله، الحمد لله. في مكناس نيت؟ في مكناس. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا ما عمري ما تزوجت. اش بالك اختي؟ لا الحمد لله، زوين وباينه في ولد الناس. ايوا هضري معاه، قولي السلام عليكم، قولي السلام عليكم، تفاهموا. الا تفاهمتوا الله يسر لكم، انا وسطكم هنايا. السلام عليكم، بخير مزيان؟ لا باس الحمد لله، لا باس. انت كي داير كتعاود؟ الله يحفظك ويجزاك بخير. اش من بلاصة؟ انا كنسلا. مشرفين مشرفين. شحال الراس ديالك؟ عندي 24، يلاه بديت فيها غير الشهر اللي فات، يلاه كملت 23 بديت 24. مشرفين. وشنو دابا انت ساكنة مع الخوت ديالك واقيلا؟ كاريه، غير كاريه، ماشي دارنا زعما. وبالنسبة للشروط ديالك هذا اللي كتطلب؟ انا الشروط ديالي هما انا ما نقدرش غير نتخلى على خوتي، هذا هو الشرط اللي عندي. شي حاجة شي الاخر ماشي مهم، المهم خوتي هذا هو الشرط، ما نقدرش نتخلى عليهم حيت ما كاينش انا نخليهم، فهمتيني؟ دابا انت اللي مقابله الخوت ديالك؟ انا اللي مقابلاهم. يعني زعما باغا خصك تسكني تكوني ولا بد ساكنة حداهم قريبه لهم؟ ماشي مشكل، انا المهم يكونوا معايا، انا واخا مشيت حتى لاخر الدنيا ماشي مشكل، هما يبقاو في جنبي وصافي يكبروا ويديروا المستقبل ديالهم ويديروا حياتهم. هذا نظر. هادشي اللي كاين. انا ما عنديش المشكل الصراحة، فهمتي، نقدر نديبلاصا كاع نخوي مكناس، ما عنديش زعما مشكل. هادشي اللي كاين. انت تقول لي اللي عندك وانا نقول لك اللي عندي، باش من بعد ما نتحاشموش. انا هذا هو الشرط اللي عندي، الشيء الاخر ماشي مهم، المهم اللي عندي هو انا اللي قلت لك دابا، وانت قول لي اللي عندك. انا شوف، انا تنقلب على شي بنت الناس تكون معقولة وتكون شي امراة مكافحة، ما عنديش زعما المشكل. نقدر انا خدمتي كنخدم من ال PC، نقدر كاع نبدل كاع المدينة، ما عنديش زعما المشكل. ايوا صافي، ماشي مشكل. تفاهمنا، ما غادي يكون حتى شي اشكال. الاخلاق كاينه الحمد لله، الحمد لله. كاين مخلق شوية ياك؟ الحمد لله. الداز ديال التجارة الالكترونية راه سي مولاي. لا ماشي كاع داك ال niveau، ماشي كاع داك ال niveau. انت مازال ما بديتيش تشرب القرعة في تايلاند؟ لا مازال ما وصلناش لتايلاند، حنايا في المغرب. صافي، مازال ما عنديش piscine ديال تايلاند، مازال ما كاين والو. ماشي مشكل، سير توكل على الله، سيدي ربي كريم، ربي يوصلك اي حاجة. شوف، وما ذلك على الله بعزيز. راه انت تقدر تكون احسن منه وافضل منه، ما تحكاش راسك. داك الشيء اللي كاين السي فقيه، داك الشيء اللي كاين. الله يكبر بك. وسولها وسولك، تفاهموا من هنايا، تفاهمتوا، هضروا privé، وشو الله يسر لكم الامور اللي تفاهمتوا، الله يسر لكم. يعني دابا انت ما عندكش، واش عندك شي شروط؟ واش عندك شي شروط؟ سولها تسولك. صافي، انا الشرط اللي عندي قلت لك. انا بالنسبة للشروط ديالي ماشي شي شروط صعابين. انا اصلا تنقلب على شي بنت الناس ما تكونش زعما intéressée بالخدمة ولا هذا، فهمتي، تقابل لي الحياة الزوجية وهذه، وتكون واحد الحياة زويونه صافي، حيت انا راني خدام الحمد لله. انا غادي تشوف يعني انا كيفاش دايرة، ويعني كلشي تنديرو، يعني شغل الدار والطياب وداك الشيء راه كلشي كنديرو الحمد لله. داكشي ديال الدار وحنا كنديرو. اجي نقول لك بعدا ما كتكمي؟ لا ما تنكميش. الحمد ياك؟ لا. ها هو صافي، هذا هو المهم. الله الحمد يسخر. لله، l'entraînement مرة مرة بليا خاطين. الحمد لله، l'entraînement مرة مرة بليا خاطين. هو الحمد لله، هذا هو المهم. البلية ما تكونش، تكون انسان نقي باغي المعقول، هذا هو المهم. Oui. غير connexion. كاين هنا. دير ليها abonner. انا راه درتها لها قبيله. دير ليها abonner. يا اخي نرجع لك. ديروا حتى نتوما abonner. يلا الله يسهل عليكم، الله يوفقكم. الله يحفظك، الله يكمل بالخير، الله يحفظك. سير تبع عليه، سير تبعها، سير تبعها، تبقى جالس عندي هنايا. استغفر الله العظيم.